هذه المرة اللي هذا اخوان سدد، هذه المرة جوزها شهيد. عبد هذا اللي شيعنا في الغرفة. كل الحارة نايمة زي ما الناس نايمة، لا في مقاومة ولا في سلاح ولا فيش إلا على فول. ما شفنا إلا الانفجار، طلعنا لقينا الناس مقطمين في الشارع. قعدنا نلمنا الساعة 3 الصبح لحم، الساعة 6 الصبح لقينا راس مقداد وإيده مقطع، لقينا أطفال هذول ضل شمعة هانا وأمهم، لقينا عبد المزين هانا. مش عارفين ليش اللي صار. طب إيش في عنا يا ربي؟ عند الزلمه احنا نايمين على الساعة 12 ما شفنا هالطريق اللي هو بينزل على ضال جيراننا. نزل علينا الردم ونزل علينا الخزانات ونزل علينا العمدات. اللي ولد كان نايم في الغرفة طار هو واتخذ الخزانة، خش عنا في قلب الغرفة. بقيت أنا وأمه نايمين، أطلعوا لنا الناس والولد استشهد، وضال جيراننا راح بيجي منهم 10 أنفار. شهداء شهداء قتلوا في سبيل الله.